مشاهدي لو 360 مرحبا بكم. نتواجد الآن بمدينة جنيف ورفقة السيد سعيد هجري مواطن مغربي مقيم في سويسرا. هذا اللقاء اللي غادي نديروه معاه بمناسبة وجودنا في جنيف لتحتضن اللقاء بين المغرب الجزائر وموريتانيا والانفصاليين في قضية الصحراء المغربية. بقاو معنا تشاهدوا هذا البورتري. سعيد، مرحبا بنا عندك. مرحبا بكم عندنا، مرحبا بكم وشرفتونا قناه 360. سي سعيد، دابا شحال وانت في هذه المهنه هذه ديال الطاكسي؟ المهنه ديال الطاكسي عندي تقريبا داخل 10 سنين هنا، 10 سنين تقريبا وانا هنا في جنيف بمهنه ديال الطاكسي والحمد لله. دابا انت تتملك الطاكسي او لا خدام عند شي حد؟ لا، الطاكسي ملك هنا، لان تعتبروا حنا هنا انديبوندون، يعني خدام لراسك. نعم. شحال المغربي تقريبا يزاول هذه المهنه هذه؟ وكثير، في جنيف تقريبا فوق ال100 ما شاء الله. نعم سيدي. شنو هو المشكل اللي عندكم اللي تتحسوا خص مثلا يتحسن فيه هنايا في العمل ديالك؟ في العمل ديالنا هو كما كيشاهد العالم كله، انه لما دخل هذا اوبر هذا شويه اثرنا على الخدمه ديالنا، ولكن الحمد لله مازال كاين الخير الحمد لله، وحنا غاديين. اذا العيشه مزيانه، والعيشه من ناحيه مزيانه كما قلتي بالنسبه للظروف الاجتماعيه، ولكن بالنسبه للظروف العائليه لا، كتبقى ديما حنين المغرب وحنين البلد. السفاره المغربيه واش عندها شي اهتمام او القنصليه بالجاليه المغربيه هنا؟ وعندها اهتمام، ما نكذبوش نقولوا عندها واحد الاهتمام اللي يعني كبير، كدير واحد ولكن عندها اهتمام بالنسبه ملي كنوقفوا عليها بالنسبه للاوراق، بالنسبه لتجديد الاوراق وهذا. عندكم شي طلب ليهم؟ بغينا الجاليه المغربيه التعاون اللي يديد مع المغاربه ديالنا ويساعدونا في مسائل ملي نبغيو ندخلوا لبلادنا ان شاء الله، لحقاش راه عينا حنا اكثر من 20 سنه في بلاد الغربه، بغينا ندخلوا ان شاء الله نديروا مشروعات ديالنا في المغرب ونستقروا وندخلوا بحالنا. عينا بارك علينا. جبتينا لهذا المحل هذا، يمكن لك تدوي لنا عليه شنو هو هذا؟ حنا الان كنتواجدوا على ضفاف البحيره المشهوره بجنيف اللي كتسمى بحيره ليمون، لاك ليمون، وبالاخص هذا المطعم هذا التاريخي اللي هنايا اللي كيقدم وجبه السمك البحيره الخاص بالبحيره اللي اسمه فيلي دو بيرش. وهذه الاكله هذه مشهوره عندهم هنا في سويسرا بزاف، وكت المنتوج ديالها كلها من هذه البحيره هذه. سي سعيد، احنا جايين دابا في الطريق، قلتي لي عندك واحد الهوايه ثانيه. هي عندنا واحد البتي كوميرس ديال الالكترونيك هنا في جنيف اللي كنعتزوا انا مواليد مدينه فاس، وكنعتز بمدينه فاس وسميتو فاسي الكترو. عندنا فاسي فون وفاسي كام، هو هذا اللي كنتواجدوا فيه دابا. السلام عليكم. صباح الخير سي عبد الله. صباح الخير. واش مزيان؟ الحمد لله. كاين شي رسائل؟ كاين شي؟ لا ما جا والو هذا الصباح. مازال ما جا والو؟ مازال ما جا والو. شويه ودوز لابوطاري ان شاء الله. سي سعيد، هذا تتبان اكثر من هوايه، هذه راه تقريبا تجاره وتتبان ان بخير وعلى خير. الحمد لله، ما نكروش خير ربي، هو بخير وعلى خير الحمد لله. تمكنت الحمد لله باش ندير واحد الكاميرا ديالي بالاسم ديالي خاص ديالي، ودخلناها هذه السنه اللي فاتت للمغرب ان شاء الله، وحنا ماشيين وان شاء الله كما قلت لك توتالور بغينا الرجوع الى الاصل، ندخلوا ان شاء الله لبلادنا ونحاولوا نديفلوبيو في بلادنا احسن. سي سعيد، يعرف على ان مدينه جنيف هي من المدن الغاليه في العالم. كيفاش يمكن لكم تسيروا هذه التجاره ديالكم وانتم في وسط هذا الغلاء ديال هذه المدينه؟ وهو الغلاء اللي في هذه المدينه هذه اللي كيحسوه بزاف هو الناس اللي كيجيو يعني السياحه، ولكن حنا مادام هاد عايشين هنا واللي خدام هنا كيقدر يعيش في واحد المستوى اللي ماشي عالي بزاف، ولكن يقدر يعيش ما يتخص من حتى شي حاجه، وخصوصا بمساعده ديال الظروف ديال الدوله، وهذه ما كنحسوش بهذا الغلاء، ولكن كيبان للناس اللي كيجيو يعني بس اللي كيجيو غير سياحه ويمشيو بحالهم. هذه كاميرا خارجيه. شحال هذه وانت خدام هنا سي عبد الله؟ تقريبا
سنه وشهر تقريبا. مهلي فيك السي سعيد؟ لا الحمد لله مهلي فينا، مهلي في الجميع. لحسن الحظ حنا طحنا في سيد كيف السي سعيد اللي محبوب عند الناس بزاف، ولحسن الحظ ديالو حتى هو اللي تلاقى بكم الان، وهذا هو من الزهر ديالو ومن الزهر ديالك. نعم. واش بالنسبه للوضعيه ديالك ديال العمل، عندك تغطيه صحيه، عندك الشوماج، عندك لا الحمد لله السي سعيد مكلف لينا بكل شيء، مهلي فينا، مكلف لينا هو بكل شيء، ما خلينا خاصنا حتى حاجه، لا من الاجره ديالنا، لا من هذه التغطيه الصحيه، لا من اي حاجه، هاد الجوانب كامله. سي سعيد، شفتك معجب بهذا المحل، وبغيت نسولك واش تجيب الاسره ديالك في يوم الاحد مثلا باش تفسح هنا؟ وبعض الاحيان ماشي بزاف، ولكن بعض الاحيان، لان مع النظر على الظروف ديال الشغل ديال الطاكسي، اللي ما كيكون عندك الوقت ماشي ملكك، والمسائل ما كتسمحش الظروف بزاف، ولكن بعض الاحيان كنجيو لما كيكون نجو، ولا يكونوا احتفالات بحال داك الفيت دو جنيف ولا هذا، كنجيو نتفسحوا هنا شويه. متزوج، ابناء شحال؟ نعم متزوج، واربعه ديال الوليدات الحمد لله، والحمد لله كلشي بخير وعلى خير. كيقراو؟ كيقراو، مازال وحيده صغيره ما كتقراش، عندها عامين مازال ما كتقراش، ولكن ان شاء الله. شنو هي في الحياه العائليه ديالك الاهتمام اللي انت باغي هاد الاطفال ديالك يكونوا ناجحين، باش تنصحهم، وباش شنو الافق ديالهم، كيفاش تشوف الافق ديالهم؟ والافق ديالهم هو ان كنحاولوا نتيحوا لهم واحد الظروف اللي يعيشوا فيها هما في واحد المستوى احسن من اللي عشنا فيه حنايا، مادام هما متواجدين في واحد المكان اللي عندهم واحد الظروف ديال التمدرس اللي احسن بالنسبه للمستوى الدراسي والجامعي ان شاء الله، وكنحاولوا ندفعوهم، وخصوصا كنحاولوا ندخلوا فيهم داك القيم المغربيه والاسلاميه على الخصوص، نحاولوا نعلموا شويه القران، نعلموهم يصليوا وهذا، باش ما يبعدوش من. ولكن اللغات لا العربيه كيهضروا، ما عنديش مشكل في الدار. الفرنسيه والاجنبيه، اللغات الاجنبيه، الفرنسيه عندهم في المدرسه، الدار عندنا غير العربيه، التلفازه عربيه، كل شيء عربيه. ما كاينش هاد المسائل هذا، والخبز واتاي في الفطور.